ولا نعبد إلا إياه مخلصين. إله إلا الله ولا نعبد إلا وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب. أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا